في بقعة عربية أرضها سهل، نسجت السعادة خيوطها في كل عش صغير حتى حين. لا بدوخنا هذا أحمد ولدنا، شلون قوة إيده بتشوجود أيهو بتشو ضربة أيوة بتشو أنت أخي بتشو رقية القوية، والله رقية قوية أيوة بتشو رقية أقوى منه. روني أقوى منه رقية سوي عشان هذه صغيرة بالزور. أي والله حليوة هالضربة. يا الحين بعد الوقت هذا موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك هل أراك سالما منعما وغانما مكرما هل أراك في علاك تبلغ السماك موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك والحياة والنجاة والهناء والرجاء في هواك هل أراك سالما منعما وغانما مكرما هل أراك في علاك تبلغ السماك موطني هذا الوطن إلنا، أرض وزرع والأزهار، وهذا التراب عزنا ولسه الحبل على الجرار. البلد دي بلدنا مش ممكن نتفرط فيها. ما تعبناش الحرية مش ببلاش. احنا التوانسة يا اخويا لن نرضى المذلة يا طغاة، فشاعرنا قال إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. موطني الشباب ليس كلهم هو تستقيم
الوطن العربي روحة حرة، شعب واحد حلوة ومرة. إحنا العرب تاريخنا أنصع يا دكتاتور من قرص الذهب. هذا زمن صوت الشعب، هذا زمن صوت الشعب. موطني موطني الحسام واليراع، للكلام والنزاع رمزنا رمزنا مجدنا وعهدنا، وواجب من الوفا يهزنا يهزنا. موطني موطني موطني. في يوم من الأيام انتفض شعب مطلب الوحيد الحرية والكرامة. إيد بإيد صف واحد وقفنا، شعب بكل أطيافه نرفع التكبير ثورة على الطغيان، على كل ظالم ومستبد. شعب عظيم بصموده وتضحياته، وسلميته كانت أبرز عنوان. النصر هو أمل وأمل كل الأجيال، وتبقى الإرادة حرة. منصورين والناصر الله.